everyone, good evening, مساء الخير، السلام عليكم، بونسوار. كما القاعدة غادي نبداو باش غادي نبداو. ما عندنا باش نبداو، بعدا ناخذ بعد شوية المبردات فهمتي. قال لي واحد قال لي يمكن هذاك السيجار غادي يسالي، ايوا يسالي وقت ما بغا فهمتي. واش انت تخلص ديال السيجار فهمتي، انا تنكميه وقت ما سال السيجار غيسالي، نهار يسالي غادي نجبدو واحد اخر، ولا ما عندناش غادي نعيطو الكونتاكت ديالنا يجيبو لينا فهمتي. حنا ما عندنا حتى شي مشكل، بحال هاد البيره هادي فهمتي. هذا شوف علاش حنا ما يديروش هذا الكريس، يحطوا لينا ديك ستوك يعملوا فيه الكريس. لأن يقولوا بأن حرام، ما حرام، مش من حرام تاخذ الضريبة ديالها، حرام مش من حرام. هذا سمع هذاك اسمه هذاك بارلي فرونسي، هذاك الماكرون ماشيت، قال لهم صافي لا فرونس، قال لهم غترجع نورمال، غترجع هذا. لا هو دابا تشوف دوك بارلي فرونسي مريح، دوك المغاربة اللي في الشوماج دابا غدا يمشي يعمرو القهاوي، ياخذ قهوة ويريح لك تما النهار كله. هادوك الجالية اللي صحاب لا خدمة اللي كنت ياخذوا الطروا فيا باريس. ما عليناش هذاك المشكل ديالهم ماشي أخرى. حنا هذا مازال قال لك مازال الحال باقي، حنا خصنا نعملوا احتياطات. تصيدنا المرة الأولى ما نتصيدوش المرة الثانية، لأن الشينوا جاهم عاوتاني دي كورونا رجعت ليهم، وإيران ثاني ديرت فيهم خبلة. وهذيك اسمها تنزانيا ولا الموزمبيق ولا ديك الدول ديال الكحل لتحت، تا هما دايرين فيهم خبلة. واحد حنا ما خصناش نصيدو فهمتي. داكشي علاش حنا باقيين خلينا المغاربة معلقين. خلي ديالهم يتعلقوا تما، اش مشى يدير. تلقى بالك الموظفين شابعين فلوس تيخرجوا تما ياخذوا حقهم في اوروبا وما يحصلوا. من يحصلوا راه خلاهم تما. بعدا نحيي الشباب التلاميذ والطلبة اللي عندهم الامتحانات هاد الأيامات. الله ينجحكم إن شاء الله، الله ينجحكم، ونتمنى لكم النجاح، لأن خصكم ديما تقراو فهمتي. واخا ما تعاودش على ديك المدرسة ولا ديك ليكول بريفي، راه والو ما عندهم يعلموك. شتي هادو هما اللي يعلموك، راه جميع المعلومات داكشي اللي بتقرا راه موجود هنايا، موجود في هادو. وانا تنقول الاباء ولا الامهات، هادوك المدارس الحره لي زيكول بريفي هادوك يدير لكم فلوسكم على والو. دابا مع التكنولوجيا تقدمات، دابا شحال تخلصوا في العام المدرسه؟ شحال؟ شي 3000 في السعوديه. شحال 27,000 درهم تخلصوها في العام القله ديك ليكول بريفي. اسيدي دي ولدك المدرسه الحره العموميه وشري ليه اللابتوب ولا شري ليه التليفون. الدراري الصغار دابا الدراري الصغار عطيتهم اللابتوب تيتعلموا من هذاك، ماشي بحالنا حنا بكري كنا نشدو ديك اللوحه والسمق باذن الله انت تبقى ديرها باش تحفظ. دابا لا، دابا الدراري الصغار يحفظوا بعينيهم. شري لهم اللابتوب في العافيه باش تخلص ديك لا كاردوري ولا ديك اسمو ليكول دونفون ولا ماشي، ما ديهم والو، غير يديوهم غير للجامع ولا المدرسة السكويله. من السكويله جيبوه وعطيه اللابتوب وقول لي ما يبقاش يتفرج داك ميكي ماوس يخرج ليه على عقلو، ولا داك اسمه سباس انفايدر هذاك زيرو. ولا بديت هذا وهذا يبدا يشوف لك. واخا تشري داك ميكي ماوس يتفرج فيهم الكرتون، راه يتعلم الانجليزيه، فهمتي. الدراري الصغار لانهم عندهم العقل خفيف غير يحفظوا. شري لهم هذاك شي فهمتي. في العافيه شري لي مونيكا ولا هذا، شري لي هذيك فهمتي، هذيك وخليها لي في الدار. قولي الى هذا ها نتايا اقرا، وما تخليش يخرج للدار يخونوا لي ولا الحرام. ما شري لي تليفون صغيور فهمتي، وقول لي عندك يخونوا لك اللابتوب واش يقراو من تما. دابا حنا شكون اللي بغينا؟ دابا حنا هادو مولين الاتصالات
وهذاك داك العين زرقين اللي اسمه مولاي ولا اسمه هذاك الحفيظ القلاوي اللي جات يسمي راسو علاوي. وهاد العلاويين باش كاع يتحدوا هاد العلاويين فهمتي. كنعرف العلاويين كانوا بكري عندنا في الدرب تجيهم المنضة، تجيهم الحق بكري. وهادو بكري سمرين. كان عندنا واحد من العائلة هذوك تجيهم هذيك فهمتي كيفاش. ودابا كلهم بغاو يوليو علاويين، دابا من عاد ولا ولا خص العلاوي ما عليناش. هذاك ما قال لك اسيدي، قال لي بان الاثمنه ديال اسمها الاتصالات ما بيهاش مناسبه. اودي الحرب علاش ما خلاكمش مخلين عليكم داكشي التواصل الاتصالات. الله يلعن على الاتصالات. هذيك الحرب العالم باش الفقير ما يلقاش اكسس باش هو يمشي يشري يعمل الكونترا باش هو يولي يلعب يولي يخدم التليفون ديالو. ما بغاكمش تقراو فهمتي، لان عارفينكم لا رخصوا لكم الثمن كلشي غادي يشري وكلشي غادي يولي مفضوح وكلشي غادي يقرا يتعلم، لان المعلومه موجوده فهمتي. غيدخلوا تعرف تمشي لمولاي بوشعيب تزور سير عند سيدي جوجل، سيدي جوجل ويعطيك كلشي. قولي ادعي معايا سيدي جوجل ولا بغيتي شي كوليا اتصل مع مولاي واتساب يوصلك بالخف. ماشي بحال هكا المشرك نقول ليه طب بحال ذلك واتساب اللي طف تلحق في العالم كله، لانهم ما باغينكمش، لان هذا تيهددهم، تيهدد دوك الفاسدين هذوك ولاد العاهرات. قال لي واحد ما نقولش لهم هذا القحر معنيناش، هذوك اللي في الحكومه هذوك الوزراء ولا دوك البرلمانيين اللي قلت لكم النهار الاول ناقص 7% ديال النزاهه هذوك ولاد الحرام اللي تنهددوهم دابا ولا نشوهوا بهم. تنعرفوا ما فين يمشي يتناكحوا، تنعرفوا فيهم بناتهم ماشي يديروا، تنعرفوا ولادهم ماشي يديروا. هذا خصنا نشوهوا بهم التشواه. هاد المصيبه هذا هو اللي خرج عليهم هذا فهمتي. هذا هو اللي فلهذا نرجعوا للقراءه التعليم. الا عندكم الفلوس احسن استثمار في شي تليفون ولا شي لابتوب. اسمها ديك الماكينه بحال اللي عندنا المروكي. الماكينه مخيره. شحال الماكينه مخيره؟ 3 مليون الماكينه مخيره في المغرب كاع 500 مليون. هنا عندنا 3000 تجيبها فهمتي، 3000 باوند تجيب ماكينه. ولكن لا، ولدك بدا لي بوحده صغيره تعمل 200 باوند ولا 150 يبدا منها بشويه بشويه لحد هو تيكبر هذا وتيتعمق وبيقرا يبدا يقرا يتعلم اللغات باللغات. الدري صغير بقى يتفرج ميكي موس بلي سبيك انجلش. ما قال لي واحد انت اش من الانجليش عندك وانت اش دير امك عليك من الانجليش كاتب لي وعامل لي فوت سير تقود. تيمشيو يقراو ديك انجليش سكول اوف انجليش. جود مورنينغ مستر براون وتيجي يطبق عليا انايا 51 عام ديال الهضره ديال القهاوي ويجيو غادي يفهم عليا. سير تقول سير خلي ديك الانجليش ديالك خلي عليك جيبك قد تحكم معايا. حنا نتكلموا الانجليزيه مي تدعيها الضروره فهمتي. مين تنكونوا مع بني عمنا، اما مين تنتكلم مع خوتي هادو ما كاينلاش تدخل نتكلموا معاهم بالانجليش من الركن فهمتي. ولا ما فهمتيش يدك فاش قول ليه قال لك في حبي هذا بيجي شحف فيا عاوتاني. خليني نشرب واحد الجغمه سمحوا لي. شنو اليوم الحد الحمد لله. كما قلت لك دابا هذوك المدارس الحره صافي ديمودي ما بقاش عندي لهم قيمه. ودابا بانوا التقحباني ديالهم مع هذا الحجر واش تقول لي هذا ديال التاج، هذا المرض ديال التاج. وهو مرض ولا غير شي دواء طلقوا علينا ما عليناش. بانوا شي سواو. فلهذا يا عباد الله ما تضيعوش فلوسكم في ديك لي زيكول بريفي. انا تندي ولدي للمدرسه نخلص عليها روح تقود هذا عليه انت بعدك انت ما تاكل. خسر فلوس شري لولدك التليفون وشري ليه التليفون ديال هادو
ما تشريش الغالي، بدا على سا ديبون العمر ديالو، وديري اللابتوب مهمة يبقى يشوف فيها، يشوف هذاك ميخي ميخي، ولا يشوف هذاك اسمه سيمسون، ولا يشوف فيه هذاك اسمه هذاك الوزير الداخلية، ادمز فاميلي، دوك حجابهم كبار، قلبوا على ادمز فاميلي، فهمتي. هادو صافي المدارس الحرة بانوا بأنهم واحد المافيا ديال التعليم، تياخذوا المنح من عند الوزارة المسؤولة الراعية ولا الصحة، مش الصحة، الوزارة ديال التعليم، وما كاين لا تعليم لا والو، خليهم البخ، فهمتي. هما عندنا دابا الطلبة ديالنا هما في ديك اليوكرين، مشاو مسكين اليوكرين كملوا دابا نجحوا، دابا خصهم يدخلوا المغرب باش يعملوا ديك المعادلة، المعادلة ليكيفالون ديال بين ندخلوا المعادلة، والسفير واللقح بهاك السفير راه داك السيفه كاع دوك السفير اللي يمشيو لك الدول والو تيجيو غير تيخرجوا من الخارجية بيستونين، اما فهمتي، ولا ما بغاش يدير معاهم والو، الدراري خصهم يرجعوا للمغرب، يبقوا مريحين تما، خصهم يدخلوا المغرب، الا ما دخلوش مشى لهم عاوتاني، عارف المغرب جيتي معطل، هما ما تعرفوش بان كاينه كورونا، وكاين هذا وكاين هذاك اسمه ديك الطياره اللي غتمشي، قال لك غتمشي يوميا تجيب 300 واحد، هما ما جابوا حتى 20 واحد من الاوكرين، هو الدراري محبوسين تما، الناس تنصبوا عليهم داكشي، حشومه خلي الناس يدخلوا، نجحوا، هادو بعدا هادو غيبغيو يدخلوا لبلادهم، فهمتي، باغيين يدخلوا باش يخدموا، فهمتي. ولكن دابا خصهم المعادله، والمعادله فين نديرها؟ كان دابا هذاك فين هذاك الملحق، ما عندناش واحد ديال كولتيرال، وهذا كيتكلف لهم بالدوسي، ياخذ معهم الدوسي، يقول لهم شوف نتوما ما كاينلاش تخافوا، ها هو الوراق ديالهم، ها هما، ما تعطيش كلشي، ولا القحبي يضرب لك، عطيه غير الفوتوكوبي، ديهم ليه، وقول ليه ياخذ فوتوكوبي وكاليزيوم ويصيفطهم هو يصيفطهم ديك الفايز دبلوماتيك، حنا عندنا دبلوماتيك لا ما عندناش، يصيفطهم هو الرباط ديريكت للوزاره، يقول لهم هادو الطلبه راه باقيين معلقين في الاوكرين، هما الدبلومات ديالهم دابا بغاو المعادله، ودابا ديروا لهم المعادله، فهمتي كيفاش القضيه. هما دابا الدراري في الاوكرين ماشي حشومات، ما كيتكلفش على عباد، تصيفطهم تما يقراو مساكن، لانهم ما لقاوش التعليم في المغرب، ما لقاوش والو، فين ما لقاوش، فين ما لقاوش، اش لقاو التعليم والو. كاين ديك الجامعه قلنا تكلمنا عليهم، الجامعه فيهم غير تشفر وصافي، قال استاذ باحث تيبحث علاش على البترول، علاش تيبحث على خزيت، واش من الاساتذه ولا كلشي شفاره، وكثر من يدخلوا هاد العداله والتنميه، هادو من يقودوا على التعليم، ماشي على التعليم، يقودوا على المغرب كله، هادو العداله والتنميه كلها وتحملوا مسؤوليتها، ودوك المحبين المشجعين يبغوا يكتبوا لي يا ولاد القحاب تكلموا، انا نتكلم معكم، خرجتوا على المغرب، خرجتوا عليه بالكذوب ديالكم، خرجتوا عليه وخرجتوا على تاريوسكم. واش عباد الله المساجد هذه ما 3 شهور مسدودين، ودابا تعرفي داك الحصير، ولا دوك اسمو دوك الزربيه، دابا ما كاينش، ما كاين لا الضو لا فريش الهواء داخل، غادي يخنازوا، دابا يخنازوا غينوض فيهم الغموليه، عرفتي داك البكتيريا ديال الرجلين، واحد قال لك تيخرج تيمشي يتوضا وتيدخل برجلو ساري فوق هذوك الزربيات، مع ديك ليميديتي وداكشي، غادي يولي فيهم داك اسمه الفونغي، غادي يوليو اش يقولوا ما عندنا الغموليه تولي فيهم الغموليه دابا، لان علاش؟ لان وزاره الاوقاف ما بغاش يخسر فلوس، ماشي يصير واحد الشركه كل مره كل شهر تمشي تنقي الجوامع، دابا كلشي ما عندوش علاش يخاف، يصيفطهم يمشيو ينقيو عليهم النهار كله، ينقيو ويغسلوه ويشطبوه، هذا كاين دابا الكوابل باقي فيهم الخرا كارم لاصق، ما كاينش واحد يغسلهم، هما ما يتغسلوش خلوق، ودابا مع هذا 3 شهور الجامع مسدود، ودابا هذاك ودابا هذوك البزابز تيقطروا، ما مبدلوش ديك الواشا، فهمتي، غادي الماء تيضيع، وهذا ووزاره الاوقاف باك تما تيشري لولادو البنت اللي تيتساراو بها في الرباط، ديك الرباط اش فيها؟ الرباط فيها زنقه وحده من القصر لعند اسمو باب الحد، واش فاتحين الرباط الرياض من الرياض
الرياض، ما الرياض كيش الوداية، واش هادي كيش لورين ولا كيش الوداية، هادي تا هي جديدة، هادي الفيلم قديم، هادي شي 3 شهور واحد مضاربين معاهم، جاو عندهم حسي مسي قال لهم السلام عليكم، شتي هاد الأرض بغيناها حنايا، بغينا نزعوها، نزع هذا، وقال لهم تخرجوا نعطيكم 600 درهم في المترو، هي الدار الأرض تدعم 10 المليون 10 الآلاف ديال الدرهم، 10,000 درهم المتر هذه، لا نحتاجو تيجيبوا لهم شبكوني وهذاك القيد والقحبه القيد تا هو واخد العاقه، غادي بيسلخوا فيهم، والوالي ديال الناحيه، هذه في كيش، ماشي كيش لورين، لا خلي ديك الماكله، لا غادي شي يدرب عليهم ديك اسم هذيك المدينه، هذيك الرباط، كيش الودايه، بحال قلتي كيش لورين، هما عندهم كيش الودايه، هذيك بحال هذيك، الناس خرجوهم، وقال لك دابا داك عملوا كومباريزون، كاين شي دروبه، الرياض ماشي الرياض ديال المنشار، لا هذه رياض اخرى، الكارو الرياض، هذيك الرياض والبستان، البستان، لا الجردة، ما عليناش، البستان في حي الرياض وحي البستان، هذاك هو الثمن 10,000. قال لهم مالو، قال ودي عطيونا اش ديروا، عطيونا 150 مترو في شي جهه، وعطينا باش نبنيو، وعطيو ولادنا اللي ساكنين معنا اللي ادو، عطيهم 100 مترو، خذوا هذه، بغا ياخذوا المصحه، قال لهم تدخلوا للمحاكم، المحاكم القاضي مشري ماشي غادي يعيطوا لي في التليفون، واش القاضي تصور 6000 العام وما يجيش حد يتصور، يجي يقول لها ندوروا معك، الله حكم، حكم بالتليفون، ها هو جاستيس باي فون، شتي جاستيس باي فون، غادي يحكم عليهم بالتليفون، وغادي يعطيهم هذا، وياخذوا لهم الارض صحه، جابوا دابا هذه المكان ديال الرباط، علاش؟ لان باغيين الاراضي لولاد القحام، لان دوك البرلمانيين دوك الوزراء خصهم يشريو وما كايناش الارض، هذه الرباط فيها درب واحد، بقى لهم هكا غادي ياخذوا المصحه باش يجيبوا داك بحال الشماش وبحال داك اسمه داك العروبي، هذاك اسمه الرميد وداك الشلح، اسمه داك الشلح ديال الحكومه، قال لي واحد شلوح مش قطاعين الطريق بالامازيغيه، ايوا خويا يقطعوا الطريق باش يقطعوا الطريق، قال لي الشلوح هما اللي حاكمين عليهم، قلنا لك الشلوح هما اللي حاكمين علينا، كاين هنايا كاين العثماني، كاين هذا اسمه هذا اللي تيقولوا من صاحب الملك اخنوش، كاين داك الهيني تا هو طلعوه، طلعوا ديك المعاصره، حزب المخدرات طلعوها، ودابا كلشي فين ما مشيتي تلقى الشلوح، ايوا والناس يغوتوا عليا يقولوا علاش تقول الشلوح، واش نقول لهم، وانت براسك دابا قلتي لي بان شلوح بالعربي بالتمازيغ قطع الطريق، هما اللي ماشي تيقطعوا الطريق، هذه تيقطعوا فلوس الشعب، رغم انا شلح، فهمتي، ولكن من نقطع، قال لي واحد القطع، اش من قطع، انا ما عنديش القطع، انايا حنا ما عندنا شي ديال الانجليز، كاين بيناتس وكاين كريسبس، نبدا نجيب لك التم تحط راسك مريح في التريزور، هي ما التريزور ديال التريزور، وبارليوني تا هو كاين القطع عنده، ما بقاش داكشي ولا والو، ولا تعطيهم هذا، ولا يعطيهم غير العدس، اما تدخل بحال هكا التريزور بكري تاخذ تبقى تاكل الحوت وهذا، وزيد واحد تمشي عندك بارليوني عليه صلاد واش، لا بقى والو، بني عمك ما تعرفش شنو ما بيعرفش هذيك راشن صلاد، ايوا يقول لي دابا انت هذا في الرباط، هذه الرباط هذه يقول لك اسمه منى هي اللي مكلفه بهذا الموضوع، علاش عطينو ليا، لا منى تكلم عليا، وهي داك اسمه مسيمير، هذاك مسيمر ومنى، وزيد عليهم داك الاخر ديال البرازيل، هذاك اسمه سامي دو برازيل، هما خصك تكلموا على بلاد، ماشي انايا، شوف انا رباطي انايا، وانا غير حتى نعرف هادو ديال اليوتيوب، تنبغي نعاونهم مره فهمتي، في سبيل الله، ولكن هما خصهم يتكلموا على الموضوع، لأنهم تعرفوا الرباط فين جا، وتعرفوا داك الدروبه، تعرفوا الدروبه ديال الرباط، انا ما تعرفوا، انا نعرف هذاك خدام كارتي لوسيون، لارسيون كان واحد الدريه هو العساس ديال التيران باكس، واحد الدري زوين تبارك الله عليها، فهمتي، داكشي في الصغر ما عندناش، قد تقول لي قال لي القطع هي اللي في الرباط، تيقطعوا عليهم الاراضي ديالهم، تياخذوا المصحه، النزع ماشي النزاع، هذا النزع، هذا صنعتش تياخذوا صحه، واش ما نتكلم، كلشي مشري، المافيا العقار مسيطرين على كلشي، دابا ديك دارنا سمعتوا عليها شي حاجه، دارنا باب دارنا سمعتوا عليها، وداك الخيار وديك الطبوز يعطيو لي سميتها، اللي كانت معاه في ديك لادفير، ديك الطبوز يعطيو لي سميتها باش نعمل لها شي حصه،
من فضلكم ما في ما نقولها فهمتي. الدراري تعرفوا دوك هما كانوا بيهم 3 داك الاشهار، عطيني السميه ديال دوك الجوج الاخرين باش تا نعطيهم حقهم، نحشو ونخليو الخيار بوحدو ياكل الدق، فهمتي. جيبوا لنا خويا نشوفوا بما هم هنايا هاد القحاب يضحكوا يصيدوا عباد الله الناس 800 ماشي مليار ما عرفت شحال 800 مليون درهم ولا شحال كلوها الجاليه الكوانم. بقينا نتكلموا هنا دابا دابا اليوسفيه، الله عليك اليوسفيه، والله ما صبتش كيفاش نوض ونعاونهم فهمتي. دابا دوك القحبه دوك المجلس البلدي استغلوا الفرصه ديال هادشي ديال الحجر المشروع ديال باب المدينه، مدخل رئيسي تاعك صافي دمسوه. دابا ملي غايتي يحيد هاد الحجر والكاياس وكلشي تحل، يقول لهم حقا بنا هذا الجنه وهذا هو المشروع، مشاو ضربوا ليه الفلوس. هذيك اليوسفيه تيسلخوهم وتيخولوا لهم الفلوس وتيدخلوهم للحبس. هذيك اليوسفيه، هذه اليوسفيه فاقين. فرانكو ما كانش يعملها، ستالين ما كانش يعمل ذاك الظلم اللي كاين في اليوسفيه. والسلطات وداك وزير الداخليه داك مول هادو الحجاب ولا بغيتي تقول له، تيشوف فيهم ما دايرين والو، ما دايرين لهم والو، مخليين ديك تكرفس فيهم ديك حريه، ماشي حريه اسمها ديك فاطمه الزهراء الحربوشيه ولا الدربوشيه، فهمتي. ولا هادشي اللي باقا تعدو واقع في ديك اليوسفيه حلو يتكلم عليها مسكينه. عزيز عليها صويره قولوها، ولكن اصلا تا صافي تا مع كبر وعيا مابقاش على الاول كتخدم مزيان. كان الحسن الثاني وداكشي غير شد بلاصه، ودابا تا هو اللي يقول ما خليها له فاكن العرب بعضياتهم، هاد المسلمين خليهم بعضياتهم. ولا تيبغي يخدم ولكن ما تيخليوش المسلمين يقولوا لي انت يهودي، وراه مغربي واخا يكون. حنا شكون اللي حامي اليهود؟ حامين حنايا، ماشي حنايا اليهود وشلوح والعرب ولا كاسمهم والنصارى. حامينا السلطان محمد السادس هو اللي تيحمينا، لأنه حامي المله والدين. ماشي بقى ولي الله يعندي لملتك، لا ما تقدرش تقولها ليا، لأن اللي حاميني هو هذاك فهمتي. ايوا مسكين عيالك عيال والله الا باقي يجيو لهم داك شويه ديال القناوه وشويه ديال الاندلس، هذاك الشيء هما اللي كاينين دوك المهرجانات. وقيلا العام ما يدوزوش لأن ما كاينش كاين داك الحجر، ما كاين لا مهرجانات لا والو. هنا داك اسمها الأخرى ديال الرباط تيصدعونا بها في الرباط، ديك الموازين. حتى هي مستحيل العام حيدوها. دير لينا في الرباط، اش ما يديروش في الدار البيضاء. معليش. اليوم تنشوف ديك اسمها ديك الباح قلنا لكم السلطانه الكوين هير ماجيستي احتفلت حنا عندنا جوج اعياد ديال عيد الميلاد الرسمي فاش تزادت، وعندنا العيد الميلاد ديالها اللي يكون اوفيسيال، تيقولوا ليه تروبين اوف ذا كالا. والباح ما كاينش، دارتوها في القصر كاسمو الشاطو فوينزا، القصر الاخر تما داروا الموسيقى غير هي بوحدها، هي معاهم العساكريه. احتفلوا لها ب 95 ولا 95 ولا 95 الاوفيسيال، هذا العيد الميلاد الاوفيسيال داروها تما باح 95. وراجل الحد اللي فات دار 99. وانا ان شاء الله في ديسمبر ندير 70. الناس هنايا وانا نهار لو 19 44 عام ديال المارياج، لو 19 عقلوا عليها فهمتي. راه غندير لكم الحفله، ولكن الحجر منعني. ما نقدرش ندير الحفله لان غنديرها غادي يولي هنا الزحام وتولي كورونا. وداكشي دايرين غير هنايا المروكي وداك اسمو هذاك المغربي هذاك شد بلاصتو. ومن بعد الشخصيات يجيو صافي غادي تكون اسمو فاميلي اوكيجن ملي غادي الاعضاء الكوميتي ديال النادي، لان حنا عندنا الكوميتي فهمتي. حنا تنقرروا القرارات، حنا نديروا الانتخابات، حنا تنعينوا وتنفيروا فهمتي. بحال دابا المرة كيفاش اللي غادي يفير مع انايا خصني انا نسيني في الورقه، واخا نتوما تتفقوا عليه باش تجروا عليه المروكي، انا خصني نسيني لكم في الورقه، وخصني ندوزو قدام في كونسي ديسيبلين.
وعنده الحق يجي معاه المحامي ديالو، نتوما تجيو معاكم المحامي، وانا غادي نبقى انا من هنايا، انا غادي يجيني التليفون نحكم، فهمتي؟ وصافي. وكلمتي هي الاخرى، فهمتي؟ كلمتي هي الاخرى ولا الاولانيه، والله ما عرفت، بحال فهمتي؟ ودابا حنا تحيه للطلبه، ونتمنى لكم تنجحوا القرايه. ماشي القرايه، انا راه فهمتي، انا راني كامبو، فهمتي؟ انا قريت غير في الزنقه، تندخل للبار، تناخذ كاع دوك الجرائد نقراهم، وندوز الوقت في البار، فهمتي؟ ونتسنى في التليفونات، هذوك نقراهم. ثاني ملي كون غادي في التران تنقراهم، بالليل تنجيب بيلا وتنقرا، فهمتي؟ وفي الفراش تنفيق مع الصباح تنقرا، غير قرايه فهمتي؟ تعلم التلفزيون، التليفون فيه كلشي، التليفون في كلشي. اليوم دايرين المظاهره هذوك اسمهم اللي بغاو يحيدوا الاصنام ديال هادو اللي كاينين يبيعوا الكحل، وجو دوك اللي دوك راسيست، اصحاب الكره ميلبو واسمها ويست هام، هادو معروفين. تيجو هادو ناس غيسمعوا شي مظاهر تيجيو باش يضاربوا، يضربوا. واحد دار ليه في الخوا، هز رايه قال لهم قتلوا الكحل، واحد هما يسلخوه، عطاوه واحد عزي، شدو سلخو واحد السلخه، قال لي هاز القحبه محشومه، راه هاز الرايه كتب فيها قتلوا الكحل. ساعه قال لي انا، قلت له ولدي راه هادو، قال لي ما تخافش، قال لي الكحل عطاهم قتله. وهذوك فين بغات، هذوك خصهم غير يبغيو يضربوا مع البوليس، هذوك هادو اللي راسيست، فهمتي؟ هادو الناشونال فرونت، وهادو فهمتي؟ هادو صحاب مارين لو بان. مارين ولا مارين هي الدريه، بنتو. مرتو مشات، قالت لي هاكا ما تسوى، وتصورات بنت نتاع عريانه، هذا مارين لو بان. طلقها ومشي يعطيها حقها، مشيت تعمل واحد بوزات في واحد الماغازين عريانه، تشوف حاجه ترمتها. موت مارين، امها. ما عندناش داكشي ديال البالي فرونسي، ما عندي معاه. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، صافي هادشي اللي كاين. سمحوا لي ما تكتبوش لي تقول لي هذا كيش، هادشي كتبوا لي كيش لودايا، معلم كاين حنا في فرنسا ديك البالي فرونسي عندهم كيش لورين، كيش لورين، بالقديد والبيض والبصله، تعمل واحد تخبيطه، تعمل داكشي العجينه هذا، وعمرها وخشيها في الفرن، وندير فيها غير الطماطم من الفوق، هما تيقولوا لي كيش لورين. زوين هذيك، مع ملي تكون مريح هكا في لاطيراس، مع شي تحط شي قاع ديال الفان بلون، زعما الفريسكو مع واحد سلاد، كول مع راسك، مانيش. ايوا هادشي اللي كاين، ما عرفتش واش يديروا نتوما، شنو هو البرنامج ديالكم غدا؟ ما عندكم برنامج؟ ايوا حنا تيكتبوا غدا غادي يحلوا لي الماكازان، وقال لهم مازال ما بغى يرجع مترو، غادي يخليوها كيما كان، قال لهم حتى نشوفوا واش غادي يقولوا لي سيانتيست. دابا هو مابقاش غادي يديسيدي، هو دابا غادي يولي يدير اللومه على هادو الادفايزر. ايوا هادشي اللي كاين الخو، ما نقول لكم، فهمتي؟ هذا فهمتي؟ دابا المدارس الحره سالات الصلاحيه ديالهم، عاقوا بهم الناس كثر في هاد الحاجه. دابا الناس اللي عندهم الولاد، عندهم انفيستيو في اللابتوب لولادكم، فهمتي؟ هادوك راهم تما يقراو. غير دابا المشكل هو خصكم تخلصوا لهم لابونمون ديال الاتصالات، والاتصالات راني ما عندي ما ندير فيها انا، خارجه من ديال داك القحبه ديال مكلف الاتصالات، داك الزين هو داك اللي عينو زرقين، عاملين لي كومبين باش يقول لي هادشي الثمن هذا، باش ينقص من الثمن ما بغاش. عندهم المونوبولي، يدخلوا لشي شركه ما يخليوهاش، بحال الطيران تا هو الطيران ديال خبله. ودابا هذا وزير الاوقاف باش ينوض يمشي يدخل سوق كرو، وينقي المساجد، يوجدهم الناس باش يرجعوا المسلمين، يرجعوا يصلوا، غادي يدخلوا تما، غادي يلقاو كورونا باقا وسخ، ما مغسولينش لا هو المراحل، ما جيروا لا والو، فهمتي؟ غير سدوا الحس ديال صافي، باش يبروفيتيو المسجد مسدود، ونوضوا يغسلوه ويخرجوا دوك العباين، ولا اسمهم هذوك يقول لهم هذوك الزرابي، يخرجوهم ويغسلوهم ديال المقاصد.
بحال اليوم واش فكرتيني في الماء، هذاك اسمه ديال اسمه عندنا داك اسمه نقولو حنا بالعربية لافيراين، ماشي لافيراين، اسمها هذيك الفوريان ديال الطوموبيلات، في ديك حي بالمسيك من ناحية سيدي عثمان، عرفتي. نقول لك أسيدي، عرفتي شعلات العافية، وتقول واش كاين البومبي، كاينين غير الناس دارو التيو في الكوزينة وخرجوا تيطفيو العافية من الشرجم، ما كاينش الوقاية، كاينة الوقاية العين السبع، كاينة الوقاية العين الشق، شي نعقل عليه بكري، ايوا من العين الشق لسيدي عثمان شحال هاد الوقت، ولا من العين السبع شحال، وكاع طلعوا من المدينة، ها نحن العمالة، ولا طلعوا من لونفا، شحال يطلب ديال الوقت، ما كاين لا بومبي لا والو، ما جاوش، وهذوك الناس بالك الطوموبيل شادينهم من عباد الله، هما تحرقوا، ملي يقول لي بغيت الطوموبيل يقول لي تحرقات، ما عندهمش لاسيورونس، غادي يخلصوهم، يقول لا، هذا مستودع ديال السيارات، فهمتي. انا عاقل على واحد كان في غاندي، كان في غاندي حنا ديك اسمها مناطكس ولا تيسبرود، كان واحد تما تيحطو فيه طوموبيل، تيشدو الطوموبيل ديالو تما ولا موطور، ودابا مع الدار كبرات دارو لهم واحد اخر في الكاريان، فين كاين دوك الطاس والتيحات البيضاء وديك التخربيق، هذيك الناحية، والله الا عظيم هذاك ولبح في برشيد، واليوم ما عندنا كاين لا بومبيلا، وكاين غير الدراري الله يعلم، الدراري بالتيشيرت وبالشورطات هما اللي تيسقيو تيكبوا الماء، وكاين الدار تخليهم كاع هذاك، الناس غتخلق بالدخان، فهمتي، يعني البناء عشوائي ما عندهمش راجل، كاين هذاك لي زار وتخليهم للدار، وهذاك شوف تيفي نقول عاش الملك، واش من عاش الملك في شهر تقول لي عاش الملك، تشوف تيفي ما تيحشموش، عاش الملك وسيدنا ولا في البومبي تا هو، خلينا نمشي بحال هكا، خلينا نمشي نقول بحال هادي حاجه، نتوما تبغي تشدوا فيا، وانا تعجبني الهضره، فهمتي، تكون معايا نتوما نهضروا مع شويه هذا تنتحل، تنرلاكسي، تنبقى نتقرع بوحدي بحال هكاك، الناس يقول عمرو كبيره وبقى تقرع علينا، ايوا هي هذيك، فهمتي كيفاش. الله اللهم لك هكا واحد البيره مسكين تيبقى فيها، عطيه الاخ ملي تسالي البيره راه وحده عندك هنايا، تيقولوا بالانجليزيه ان وود، زعما كاين وحده مخلصه عليك، انا خلصت عليها، انا كملها لك يجي عندي نعطيها ليه، ولا ما كنتش هنايا مرة كاع وحده، شرب على خاطرك، بشويه ما غنسدوش بكري، غادي نقودوها، فهمتي، قال لي واش عندك الرخصه، قلنا كاينش من الرخصه، حنا حالين هذا البار لان حنا مع هاد ما تطبق علينا والو، لان بالاسم ديالي راه اللورد ابي، فهمتي، اللورد ابي ها شتيها، هي مكتوبه باللغه العربيه، شتيها، فهمتي، هي انا اللورد ابي، فهمتي، من حقي ندير البار نبيع الخمر نكمي، فهمتي، تم الانسبيكتور ديجا الا بغى يجي عندي خصو يعلمني، فهمتي، ماشي يجي يهجم عليا كيما يديروا في المغرب، خصو يعلمني لانني انا اللورد ابي، شتيها مكتوبه لكم تايلانديه، وهي عاوتاني هاي شتيها، قرا راهي شتيها، لأن ماشي داك الحاج مول البار، أنا ما حاج لما والو، فهمتي، فلهذا أنا غنمشي بحالتي، فهمتي، بلاتي ندير الناقوس بعدا، الأخ تشوفني وراك وعاود لك الراك، فهمتي، إذا عندك شي موضوع صيفطو ليا في الإيميل، ها العنوان ديالي بن الفاطمي 1 2 3 @gmail.com، صيفط ليا تبرقيقه غادي ندرسوها ونطلقوها هذيك الساعه، فهمتي، واحد عطيني التليفون، عطيني هذا، عطيني الواتساب، خلينا خويا،
راه كاين الإيمان. صيفط ليا وصيفط ليا كان شي فيلم صيفطو ليا، نضحك شي شوية، إيوا صافي. فهمتي كيفاش القضية؟ ما فهمتينيش. إيوا هو هذا. الأخ ما تنساش تورك وتعاود نكرك وتشارك شارك في هذه القناة. ابوني and subscribe share and partager and فرقوا بعضياتكم. اعمل لايك وديسلايك واعمل ديك ديك البوسة. ولا كنتي ولد القحبة سينيالي، الله ينعل دين امك من هذا المنبر. فهمتي؟ شرح ملح ميخناس. فهمتي؟ انا ما محتاجكش والو. حنا هاد القناة دايرينها بعضياتنا هنا الخوت، راهم يعرفوني. 38,000 وزيادة في عام ونص. علاش نشوهو بدوك الشفارة اللي نتايا ساكت عليهم، وقابل داك الواقع اللي كاين في المغرب قابلو. حنا ما قابلينوش. حنا خصنا نقيو بلادنا، نقيها. نتكلم على شي واحد رئيس الحزب نكذب، لا بصح حنا تنشوهو بهم هاد القحاب. واش عباد الله عروبي ترشح في البرلمان خسر 200 مليون، خسر في ديك الكومبين الكتورال. منين جاو الفلوس؟ لانه غيضربها في سيك يجي مليار، وهادي يغارانتي لا روتريت طول حياته. وعاد اسمو هذوك اكسبنسز، هادي بيع 20 زوين. هادي علاش غنمشي نقرا؟ مشيت تخسر فلوس في الجامعة ومشيت تقرا في هذا. دابا خويا داكشي ترشح في انتخابات، شري عباد الله 200 درهم الواحد وتنجح ودخل البرلمان. ها نتايا الحياة ديالك مضمونة صافي. هادي هما هادشي اش يديرو هما نتايا. وهاد المروكي اللي باك حدايا وداك الاخ المغربي وانايا وهاد القحم ميديوهاش فينا. وحنا لذلك خصنا نشوهو بهم لانهم ما بغاوش يعطيونا الحساب الكونت بانكير باش نعرفوهم اين لك هذا. ما بغاوش، لانهم هما القحاب المشرعين تيشرعوا الكرههم، يزيدوا في الشهر يكرههم، يعاودوا راسهم وينكحوا بعضياتهم. النكاح عندهم النكاح لا من دوك الفرع الديني ولا من الفرع السياسي. ما كاين نكح نكحك، غتطلع لك البالي ما تلقى النكاح تما على الجهل. فلهذا انا غنعمل لكم لاست اوردر. your last order at the bar please. صافي نكملوهم شو بحالنا. يلا سيدي، يلا اخي، يلا finish your drink and piss off please. finish your drink and piss off. نمشيو بحالنا. ما نمشيوش، انا غير نجري عليهم ونسد نهود الريدوات ونريحو هنايا حتى نريحو بعضياتنا هنايا. الناس هادو البرقاقة نزيد نريحو نقصرو تطلع لك زمو تطلع الشمس عاد تمشي بحالنا. المرة اللي تجي تشوف نهار طلع ولا ما كاينش حداها تبقى تعيط ليا سر ودي هذيك الله فينك فين عندي فين مشينا غير هنايا. فلهذا غادي نقول لكم يلا مراكب وقف غير اعمل باش الناس يعرفوك بينا. غادي نخدموا القانون. يلا انتم يلا وقف قلم سير خوتي الغابة. تبارك الله عليكم، والله يعاونكم والله يخليكم لينا. مع السلامة، تصبحون على خير.